ريحة الصبا ريحة الصبا سكبتها الغيد وفي ورد الربا ورد الربا هذه الأنغام ويا ريحة الصبا ريحة الصبا سكبتها الغيد وفي ورد الربا ورد الربا الشعر لقى صف وبهاء شد وغناء الشعر لواء عز وإباء بذل وعطاء الشعر لقى صف وبهاء شد وغناء الشعر لواء عز وإباء بذل وعطاء. دعونا نشاهد لقطات من حياة عنترة ونستمع إلى بعض أشعاره. اصمت اصمت، لو سمعك أحد سادات عبس لا خرسك. سادة عبس لا يتكلمون إلا بصدى وقع حسامي، فأنا بسيفي وسيفي بذراعي وذراعي بهمتي وهمتي بأخلاقي ومروءتي. سمعته يا ابنتي سمعته، وطالما سمعته يلهج بحبك ويهتف باسمك. وجعل بني عبس كلهم يتحدثون بخبري وخبره. متعك الله بالعافية يا عم، هل لا خرجت للناس؟ أريد يا عبد الله أن أرد على رسالة ابن القارح، وسأسمي رسالتي رسالة الغفران. هذا الشعر للشاعر الجاهلي الأعشى. أنا الأعشى. ربي، متى أرحل عن هذه الدنيا فإني قد أطلت فيها المقام، لم أدري ما نجمي لكنه في النحس مذ كان جرى واستقام.